خير؟ شو في؟ شو بدك؟ شو بني عم تضرب مرتك يا زلمة؟ وانت شو دخلك؟ شو دخلني انا جارك؟ لك روح من وجهي ولاك احسن ما ابتلي فيك انت الثاني، روح من وجهي ولاك. يا زلمة في حدا بضرب مرته هالايام؟ حسبنا الله ونعم الوكيل، في عمره واحد ما يتدخل. لا اله الا الله محمد رسول الله. شو الصوت؟ العمى جن الجار. الله لا يعطيك العافية شو حمار. قلت لك شو بدك انت الثاني؟ شو بدي؟ لك انت حمار شي؟ حمار شي يا احمد؟ اطلع منا انت محمد، ها؟ وصلاني معي لهون، خلص روح من هون. لك تعال هون، تعال تعال هون، انت حمار شي، شيلها من ايدك، هاتها من هون، فوت لجوا، فوت فوت فوت، الله ياخذك بس، الله يخزيك. من ايمت كنت تضرب نسوان انت؟ من ايمت؟ ما كنت بعرفك هيك حمار. يعني شو بدك طرطوره عندك في البيت؟ مالي خدامه عندك كل شغله بدك ايدك علي. بعد ورا يستر عرضك بدك طرطوره كل شغله بدك ايدك علي. اسكتي وطي صوتك، لك ما بدي صوتك نخر مخي. وطي صوتك خلاص. خلص روح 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 عندي، ما راح تسكتي يعني. خلص روح خلص روح. لا لا لك لا لك لا كرمالك. ايه ما تسكت جاري خلص احمد عيب. نسوان يا زلمة نسوان. اختي يستر عرضك، ازرعي بهالشوارع، بهالشوارع والله اخذ لك حقك، بس روح خلص روح عندي استريحي، يستر عرضك هلا موت المشاكل، انا عندي بحلل لك اياها. احمد ماشي احمد ابوس راسك، خلص روح هيدا فهمك الصح. عم تكبر براسي، عم تكبر براسي. ما اكبر مخك بدك علي. بركي خلص بركي. خلص بركي خلص يستر عرضك خلص. يا احمد يا احمد قلت لك لسه كبرت راسك، هي ما بتفهم ما بتفهم. لا لا مالي طرطوره عندك. بالضرب ما بتفهم غير بالضرب، صدقني ما بتفهم. عيب، ما ضرب مو للنسوان، ضرب للحيوانات. ما تعلمنا هيك نضرب نسواننا يا احمد. لك ما هي شو هي شو هي شو هي شو هي فهمني هي شو. عيب يا احمد عيب، ما بصير هالكلام. هي من فصيلتهم. ما بصير عيب يا احمد. فهمه فهمه هالقديش. شايف؟ لا يا احمد احمد عم تغلط عم تغلط، شايف شايف؟ روح احمد كرمالي. لسه عم تقلي لا تضربها؟ لك لسه بتقلي. لك يا اختي يستر عرضك، ابوس ايدك، لك ابوس اجرائك، لك بس خليني هالمرة رواق، بس خلينا نحل المشكلة. خلص روقي. بسم الله. احمد ركز معي، فهم علي. عيب انت زلمة. فهمه فهمه. لك خلص يا احمد فهمني، ما بصير تمد ايدك على النسوان، بيحكوا عليك العالم، عيب. لك يا بني ادم خليني احكي. تفضل. لك هي نكد نكد من ليل نهار نكد، جاي من الشغل ما بنام الليل، نكد من الصبح للمساء. لا لا عم بزق راسك وعم بتزق علي. يا اخو يا اخو لسه بتقلي لا تضرب، لك لسه بتقلي لا تضرب، شو اسوي؟ شو قد شو اعمل انا؟ شو اعمل؟ يا اختي فهمه فهمه، على فكرة انا بنبسط وقت هو هيك بصير. لك اخرسي. ما لا اخرس، لا تغلط علي، انت مجرد جار لا اكثر ولا اقل. كرمال قلت لك تاخذي حقك مني. فهمه هن اهلا بدموا بينكدوا بينكدوا. خلص تمام. احمد لا ترد، هي معصبة هلا هيك عم تعمل، وانت معصب، انا بعرف قلبك طيب، بس النسوان محلهم بالقلب، على الراس، بالعين، مو بالضرب. لك مو هي مو هي، لك مو هي النسوان، عم تحكي النسوان، ما عم تحكي على البقرة، عم تحكي على النسوان انت. احمد يا احمد ما بصير نغلط، ما بصير، ما في احترام بينكم يا زلمة، ما بين احترام، ما بصير تعمل هيك، خليك مؤدب، خليك محترم، المرأة عم تطلع عليك، انت اعطيها الوجه، لازم تدللها، لازم تحبها، لازم تعاملها معاملة حلوة، مو هيك. ايه ايه علمه علمه لهالحيوان ما بيفهم، يعني لا بيفهم لا بالحب لا بيفهم بشيء، بس بيجي والله اللهم اني اكل، ايش انا خدامه عنده، عند اهله، عند اولاده، وين ايش انا ايش بدي اصير؟ العمل يضربه يعني والله ما بيفهم. لا اله الا الله، لك شايف، لك اتركني هلا يا محمد مشان الله اتركني عليها، لك خلينا فيش خليك. حرام علي، هي معصبة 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 لك معصبة لك يا اختي، لك بكفي يستر عرضك، لك وصلت معي لهون ابوس ايدك، لعمى يعني انا طلع روحي، ولك خلص ولك خلص. الله يلعن ابو الجواز، الله يلعن ابو الجواز بس. انت ليه انت ليه؟ اشو خلص انت كمان، اشو خلص؟ اساسا انتم كلكم جنس عاطل، جنس الذكر كلكم جنس عاطل وصغير حقيرين، بس بدكم خدامين عنكم، العمل يضربكم حقيرين، الله لا يوفقكم، الله يخلصنا منكم، العمل يضربك يا حقير يا يا محمد، يا مو على الله، يا محمد يا احمد، اسمعوا لك جحش. والله العظيم منك زلمة اذا ما بتقتلها، قوم اقتلها، قوم اقتلها، قوم اقتلها. وين الشاط؟ قوم اقتلها بسرعة. وين؟ يا باطل يا باطل، والله اذا ما بتقتلها ما والله لا خلي عواكي يوصل لوين؟ لك لا خلي عواكي يوصل وين؟ Run. وكسر ايدك، الله لا يوفقك. وين؟ وين عم يوجعكم معه؟ يا عمي الله يكسر ايدك، الله يكسر ايدك. ايه؟ الله لا يوفقك يا عمي، ما بردك. الله لا يوفقك. احمد عيف عيف. الله لا يوفقك. هات عنك، هات عنك. روح انت ريح، انا بكمل عنك. هات هات خلينا نكمل عنك انا. لك ايه لك خدي هي مشان دخلك، هي مشان صوتك، وهي مشان روحك. الله لا يوفقك يا احمد، الله يكسر ايدك. لك العن عم النكد. الله لا يوفقك.